بتذبحني ولدي سعد، لا تأذينا. أنا بذبحها واخر على طريقي. لا نبي خلاص. مريم، احنا آسفين على الإشاعات اللي يقولونها عنك، يقولون انك جنية شريرة وبس تبين تهكرين جوالات الناس. صح شكلك مقرف وأسنانك معفنة، بس بالحقيقة انت جنية طيبة ومسالمة. احنا نحبك، تعالي معنا بوديكي الكوفيرة تضبطي شعرك وتروحي المدرسة. ياما ولدي. شكرا، حبكم وعطفكم خلاني أتحرر من اللعنة اللي فيني. من جد؟ لا أمزح. وقت القتل. يلا يا عيال العشاء جاهز.